في يوم 26 أبريل عام 1462 أرسل السلطان محمد الفاتح جيشا مرعبا يقدر تعداده ب100,000 جندي. 100,000 لم يجمع هذا العدد إلا لأمر واحد من قبل: فتح القسطنطينية. لكن هذه المرة لم يكن الهدف مجرد فتح مدينة محصنة، بل كان الهدف الأساسي رجل واحد، رجل عرف بأنه وحشي ديكتاتوري لا يعرف معنى الرحمة أبدا، ورجل جمع في مقابله 30,000 جندي فقط، واتبع أسلوبا كان العثمانيون يسمعون به لا أكثر: أسلوب الأرض المحروقة. كان يهاجم القرى والمدن ويقتل كل من فيها بدون استثناء، رجالا نساء أطفالا وشيوخا، ثم يضعهم على الخازوق، وكان يحرص على عد ضحاياه. ففي إحدى مجازره قتل أكثر من 20,000 إنسان ووضعهم على الخازوق في مشهد مرعب، وذلك فقط لتأخير وصول الجيش العثماني وكسر معنوياته. لكن رغم كل هذه المكائد عبرت القوات العثمانية كل فخاخه، فلم يبق له إلا حل واحد لإيقافهم: قتل السلطان. وبالفعل في اليوم 17 من يونيو من نفس العام، وأثناء استراحة الجيش العثماني في معسكره، تسلل للداخل مرتديا زي العثمانيين وحدد مكان خيمة السلطان، ثم شن جنوده هجوما على المعسكر لسحب انتباه الجنود، وبالفعل نجحوا في ذلك. وفي لحظة تحبس الأنفاس دخل إلى الخيمة، لكنه صدم بما رأى. وجد هناك الصدر الأعظم محمود باشا وإسحاق باشا، وليس السلطان. هنا أدرك أنه أخطأ في تحديد الخيمة، وفرصته الوحيدة الآن هي الهروب. لكنه لم يكن يعلم أن القادم لم يضعه في الحسبان. أنا سعد، وهذا الفيديو سأروي لكم فيه قصة أشهر إنسان وحشي عرفه التاريخ، وعلاقته مع العثمانيين وخصوصا مع محمد الفاتح. نعم يا سادة، نحن نتكلم عن المخوزق فلاد دراكولا. قبل أن نبدأ، لأول مرة أطلب منكم الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لدعمي ولمزيد من هذه الفيديوهات. وبسم الله نبدأ. في شتاء عام 1431 في مقاطعة سيغيشوارا بإقليم ترانسلفانيا، ولد فلاد تيبش ابن فلاد دراغول الأمير الذي أصبح لاحقا حاكما على الأفلاق. والده كان أبرز عضو في تنظيم التنين، تنظيم هدفه الحد من المد العثماني داخل أوروبا. يعني فلاد ولد في بيت يكره العثمانيين قبل أن يعرف معنى الكره. لكن ما حدث في عام 1442 غير كل شيء، فقد أزيح والده عن العرش من خلال مؤامرات رتبها خصومه وملك المجر في الأفلاق. لكنه استعاد عرشه بعد عام واحد، وذلك بمساعدة السلطان العثماني مراد الثاني، لكن ليس بدون مقابل. فالمقابل كان دفع الجزية للدولة العثمانية وإرسال ولديه الشرعيين فلاد ورادو إلى البلاط العثماني كرهائن. فذهب فلاد الصغير لأديرنا عاصمة الدولة العثمانية آنذاك. تعلم هناك علوم المنطق والقرآن والأدب واللغة التركية العثمانية حتى أتقنها، وتدرب على الفروسية وفنون الحرب. لكنه في الوقت نفسه كان يشحن قلبه بالكره، فهو كان يشعر أنه سجين، على الرغم من أنه كان يعامل معاملة الأمراء، إلا أنه كان يخص الأمير محمد بن مراد بكره خاص، وذلك على عكس أخيه رادو الوسيم الذي اندمج مع العثمانيين وأحبهم. لكن الكره وحده لم يكن كافيا لصنع وحش، فما صنع الوحش جاء في عام 1447. ففي هذا العام والده اغتيل بطريقة وحشية على يد النبلاء المتمردين الذين يطلق عليهم لقب البويار، وأخوه الأكبر فقئت عيناه ودفن حيا، وذلك بدعم من الملك المجري في وقتها يوحنا هونياد. فهذه اللحظة هي التي صنعت فلاد دراغولا الذي عرفه التاريخ. وفي عام 1448 وبدعم عثماني عاد فلاد ليحتل مكان أبيه على عرش الأفلاق، وهنا تبدأ فترة حكمه الأولى وتبدأ القصة الحقيقية. لكن هذه الفترة لم تستمر طويلا، لأن يوحنا هونياد القاتل الحقيقي لوالده غزا الأفلاق وخلع فلاد من العرش. فلاد هرب، لكن ليس للعثمانيين، على الرغم من أنهم هم من ساعدوه في المرة الأولى. هنا الكثير سيقول لماذا؟ الجواب البسيط هو لأنه يكرههم. وفي هذه الفترة تحديدا كان محمد الفاتح قد اعتلى العرش، ورجل يكره محمدا لن يلجأ إليه أبدا، فهرب لمولدوفا عند عمه بوغدان الثاني. لكن في 17 من أكتوبر عام 1451 بوغدان الثاني مات، فهرب فلاد مرة أخرى، لكن هذه المرة للمجر. وهنا التقى بيوحنا هونياد القاتل الحقيقي لوالده وأخيه. لكن هل انتقم منه؟ لا، بل أعجب هونياد بدرايته بالأحوال الداخلية للدولة العثمانية وكرهه الشديد لها، فقرر هذا الأخير أن يتخذه مستشارا عسكريا له لسنوات. وفي عام 1456
قرر محمد الفاتح محاصرة بلغراد. هذا ما جعله نياض يغادر المجر ويذهب للدفاع عنها. فهنا رأى فلاد أن هذه هي فرصته المناسبة، وفي 12 أغسطس من نفس العام نجح في استعادة الأفلاق وعاد حاكما. لكن هذه المرة لم يكن فلاد الذي رحل، بل كان شيئا أخطر بكثير، لأن أول ما فعله بعد عودته كان مشهدا لم تشهده الأفلاق في تاريخها كله. بعد اعتلائه العرش كان أول ما فعله فلاد هو تصفية الحساب القديم مع البويار، فدعا مئات النبلاء وعائلاتهم إلى وليمة عشاء. وليمة، طعام، شراب واحتفال، لكن عندما اجتمع الجميع أوقفهم وسأل كل نبيل مسن سؤالا واحدا: كم عدد الأمراء الذين تعتقد أنك عشت في عهدهم؟ فمن أجاب بأكثر من 2 اعتبره خائنا لا يستحق الحياة. فخوزق الشيوخ على الفور. أما الشباب والأقوياء فزج بهم في مسيرة موت قصرية لبناء قلعة بويناري على مسافة عشرات الأميال. مات أكثرهم من الإرهاق، وبذلك استبدل طبقة النبلاء الفاسدة بآخرين موالين له من صغار المزارعين، وأسس لحكم مركزي مطلق وسن قوانين صارمة. فالسرقة والكذب والزنا والخيانة عقوبتهم واحدة: قطع الرأس. وساوى بين النبلاء والفقراء، وكان يرى أن هذا هو قمة العدل. فالعقوبة معروفة للجميع، فإما حياة شريفة أو الموت دون رحمة. لكن كل هذا لم يكن غاية في حد ذاته، بل كان تجهيزا لشيء أكبر يحلم به فلاد منذ أن كان في البلاط العثماني. وبالفعل لم يطل الانتظار. ففي عام 1459 أرسل السلطان العثماني رسولين لتحصيل الجزية المتأخرة، وما فعله فلاد بهما كان إعلان حرب لا رجعة فيه. أرسل السلطان محمد الفاتح رسولين لتحصيل الجزية السنوية المتأخرة، والتي كانت تشمل 500 فتاة للانخراط في جيش الانكشارية. فاستدعاهم فلاد لقصره في تارغوفشت، وعندما رفضا رفع عمائمهما احتراما له وبخهما قائلا: السفراء المسلمون يقفون حاسري الرؤوس أمام كلب مسيحي، والعياذ بالله. لكن هذا ما قاله، وأمر حراسه بأن يثبتوا عمائمهم على رؤوسهم بالمسامير، وقال بسخرية مرعبة: اذهبوا وأخبروا أميركم أنه تعود على تحمل هذا، أما أنا فلا. وهذا كان إعلان حرب واضح. فبدأت المناوشات بين فلاد والقوات العثمانية، واستمرت حتى عام 1461 عندما عرض عليه السلطان الحضور للقسطنطينية من أجل التفاوض. فأرسل له فلاد خطابا يقول فيه أنه عاجز عن دفع الجزية بعد حروب أنهكت الأفلاق، ولا يستطيع مغادرة البلاد مخافة هجوم ملك المجر. لكن السلطان كان يملك معلومات استخباراتية تؤكد أن فلاد تحالف مع ملك المجر لإيقاعه في الفخ. فقرر السلطان إرسال بهادر حمزة باشا للقبض عليه، لكن هذا الخبر وصل لفلاد قبل وصول حمزة، فحشد جنوده وشن هجوما خاطفا على قوات حمزة باشا. طوق الفرسان العثمانيين وقتل الكثير منهم بالمدافع اليدوية، ثم قبض على من تبقى، وفي مقدمتهم حمزة باشا بنفسه. فأمر بإعدامهم جميعا على الخوازيق، وجعل أطولها لحمزة باشا دلالة على علو رتبته. لكن هذا لم يكن سوى البداية، لأن فلاد قرر أن يرسل بعدها رسالة للسلطان، لكنها لم تكن رسالة مكتوبة. أرسل فلاد رسالة إلى ملك المجر آنذاك ماتياس، وذلك في اليوم 2 من فبراير عام 1462، يخبره فيها بما حدث. ثم توجه لحصن جورجيو حيث عسكرت باقي القوات العثمانية، فاستخدم إتقانه للغة العثمانية وتنكر في زي فرسان السيباهي، وأمر الجنود بفتح أبواب الحصن، وبالفعل امتثلوا. فاجتاح فلاد الحصن مع جنوده وقتل كل من فيه ودمره. بعدها قرر الانتقام من السكان الذين دعموا القوات العثمانية، فبدأ بجنوب الأفلاق، ثم عبر نهر الدانوب المتجمد إلى بلغاريا، وقسم قواته لفرق صغيرة، مما ساعده على تغطية 800 كيلومتر من الأراضي البلغارية في ظرف أسبوعين. أودى خلال هذه المدة بحياة ما يقارب 25 ألف تركي ومسلم بلغاري. وأرسل خطابا لملك المجر بتاريخ 11 فبراير 1462 يقول فيه: قتلت الفلاحين في أوبلوكيتزا ونوفوسيلو رجالا وإناثا، شيوخا وأطفالا. قتلنا 23884 من الأتراك دون إحصاء هؤلاء الذين أحرقناهم داخل منازلهم، أو قام جنودنا بقطع رقابهم. وعليه جلالتك أن تعلم أنني نقضت سلامي معه، أي يعني مع محمد الفاتح. عندما سمع السلطان بهذه المجزرة اشتد غضبه كثيرا، وأرسل الصدر الأعظم محمود باشا مع 18 ألف جندي لتدمير مدينة برايلا. لكن فلاد كان قد أخذ احتياطاته وهزم الجيش العثماني هزيمة نكراء. استشهد في تلك المعركة 10,000 جندي من أصل 18,000. وانتشرت أخبار انتصارات فلاد في العالم المسيحي كله، وعمت الاحتفالات في إيطاليا والفاتيكان وإقليم ترانسلفانيا. وهذا ما جعل السلطان محمد الفاتح يجمع جيشا ضخما
ويقوده بنفسه هذه المرة، وذلك للقضاء على شر فلاد نهائيا. لكن ما وجده السلطان عند وصوله جعله يصدر أمرا لم يصدره في حياته كلها. بعد حادثة الهجوم الليلي التي بدأنا بها، انسحب فلاد مع قواته نحو قلعة بويناري، وهذه القلعة تعتبر منزل فلاد، تاركا تارغوفيشت بلا حماية تقريبا. وعندما وصل السلطان محمد الفاتح إلى تارغوفيشت وجد أبوابها مفتوحة على مصراعيها، فدخل العاصمة بصحبة جنوده وسار لمدة نصف ساعة في طرقات المدينة، وهنا كانت الصاعقة. الطرقات عمرت بجثث أكثر من 25 ألف جندي عثماني ومسلم بلغاري، كلها على الخوازيق، وجثة حمزة باشا قد تعفنت تماما وموجودة على أطول تلك الخوازيق. السلطان الذي فتح القسطنطينية لم يتحمل هول ما رأى، فأمر جنوده بالمبيت خارج المدينة تلك الليلة، وحفر خندقا عميقا حول المعسكر مخافة هجوم ليلي آخر. وفي صباح اليوم التالي أصدر السلطان أمره بالانسحاب، لكنه لم ينسحب بدون أن يلعب ورقته الحاسمة، ورقة لم يكن فلاد يتوقعها، لأن السلطان كان يملك سلاحا أقوى من أي جيش، وهو شقيق فلاد، رادو الوسيم، شقيق فلاد الذي بقي في البلاط العثماني. على عكس أخيه اندمج مع العثمانيين وأحبهم، والسلطان نصبه حاكما بديلا على الأفلاق ودعمه بفرقة انكشارية وأعطاه لقب بك الأفلاق. فحاصر رادو قلعة بويناري منزل فلاد، لكن فلاد نجح في الهروب، أما زوجته فاختارت الانتحار، فضلت الموت على الوقوع أسيرة في يد العثمانيين. وفلاد فر إلى المجر طالبا المساعدة من الملك ماتياس، لكن هذا الأخير خانه، فبدل أن يمنحه مالا لتمويل حروبه اعتقله وسجنه لمدة 12 عاما. وقامت آلة الدعاية المجرية بتلفيق رسائل تظهر فلاد وهو يتآمر مع السلطان لتبرير سجنه. ولكي يرضي فلاد الملك المجري تحول من الأرثوذكسية إلى الكاثوليكية، وقبل الزواج من إحدى قريبات الملك إلونا زيلاغي. فعل كل هذا لأن ما يريده شيء واحد فقط: استعادة عرشه، ولا يهمه الثمن. وفي عام 1475 توفي رادو بشكل مفاجئ، فاحتاج الملك المجري لقائد موالي له على الأفلاق، فلم يجد أفضل من إطلاق سراح فلاد. فعاد فلاد وغزا الأفلاق واستعادها بدعم مجري، لكن انتصاره هذا كان قصيرا جدا، لأن النهاية التي لم يتوقعها أحد جاءت في أقل من شهرين. لم يمر شهران على عودته حتى انسحب الجيش المجري الذي يدعمه، وتركه بقوة لا تتجاوز 2000 رجل في مواجهة جيش عثماني ضخم قادم للانتقام. وفي ديسمبر عام 1476 أو يناير 1477 باختلاف المصادر، حوصر فلاد في كمين بالقرب من بوخارست، فقاتل حتى الموت مع حرسه الشخصي، وعندما قتل قطعت رأسه وأرسلت إلى السلطان محمد الفاتح في القسطنطينية، فطيف بها على رأس رمح كبرهان أخير على نهاية كابوس العثمانيين. أما جسده فيعتقد أن الرهبان دفنوه بدون أي مراسم جنائزية، ولا يزال ضريحه موجود حتى يومنا هذا في منطقة سانجوف برومانيا. وكنبذة أخيرة عن جرائمه وانعدام رحمته، فهو كان يشوي الأطفال ويأتي بأمهاتهم ويأمرهم بأكل لحوم أطفالهن، ويأتي بالنساء ويقطع أثداءهن فيشويها، ثم يأمر أزواجهم بتناولها، ثم يعدمهم جميعا خسقا. فهذا رجل عرفه الجميع على أنه طاغية يتلذذ بالتعذيب وقتل الناس بأبشع الطرق. وكلنا نعرف شخصية مصاص الدماء دراغولا، تلك الشخصية الخيالية مستوحاة من شخصية فلاد هذا، والاسم نفسه دراغولا جاء من لقب والده دراغول. في أكتوبر عام 2011 ادعى الملك تشارلز ملك المملكة المتحدة نسبه لفلاد بكل فخر، وذلك خلال مطالبته بالحفاظ على مناطق الغابات بإقليم ترانسلفانيا، كما يعتبره معظم الغرب بما فيهم رومانيا بطلا قوميا رغم معرفتهم التامة بوحشيته. كل هذا فقط لأنه حارب العثمانيين الذين لم يعاملوه في البداية إلا بالتي هي أحسن، ثم بعد ذلك يحدثونك عن التعايش والإنسانية وحقوق الإنسان. هذه هي قصة فلاد المخوزق، الوحش الذي أرعب السلطان الذي أرعب العالم، رجل صنعته ظروفه، أو هكذا يقول من يدافع عنه، لكن الأرقام لا تكذب. 20,000 على الخوازيق في مشهد واحد، 25,000 في بلغاريا في ظرف أسبوعين. هذا ليس محاربا يدافع عن بلده، هذا سفاح ومجرم حرب. لكن الغريب أنه رغم مرور الزمن لا زال هناك وحوش يرتكبون جرائم أبشع تحت مسمى الدفاع عن النفس، ولا أحد يحاكمهم، وأنتم تعلمون من أقصد. في أمان الله.